متابعينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله اليوم مقطع متميز مع مربي الحمام حسام سعد الطائي. نتمنى لكم ويا مقاطع حسام متابعة ممتعة ومشاهدة مفيدة. احكي ساعات مخبوطات يا الحمر وما ادري شنو. استمتعت من الحمر ومن كم واحد مو تور. اي من جوا صعدت عليها. ها؟ وان احنا هنا بس تور. اعرف هاي مكان التور. اي هاي مكان تور بس اقبين تعرف حساس باز بويري صاعد هذا هنداوي صعدات. حسام طبعا احنا ننقل لك تحيات متابعينا الكرام كلهم يخصونك بالسلام. اهلا وسهلا وعلى راسي. الله يحفظك بس وانا الشرف. انت الشرف بارك الله بيك. بس عينك علينا. قول قبل استاذ. الله يعزك. هنا شويه حتى تطلع التور هم يطلعان. حتطلع طور ان شاء الله. اي مو انت ما جاي تطلع هسه التور تطلع وانت ما تطلع. يلا عادي حتى لو بس يعني. باوع عليه حسام. قبل استاذي. الله يحفظك. شلون نعرف الفحل من النثيه؟ سؤال يتبادر خصوصا للمربين الجدد. يقول لك شلون نعرف نثيه من الفحل؟ اي والله هي نسيت بين مواصفاتها. نعم. والفحل مواصفاته. بلي. شنو مواصفات النثيه؟ مواصفات النثيه أي. يعني تكون ناعمه صغيره دائما. اكو نثايه حجم النثيه اصغر. اي حجم النثيه تكون اصغر من الفحل. الفحل بارز نفسه يعني. نعم. شوف مثل هاي الطيور. اي هذا فحل. نعم. هذا اول واحد. اي هذا اللي باحمر هذا الحام يعتبر هذا حشري فحل. اي هاي بصف طيره. ذيك البصفر طيره. اي ذاك الزبير فحل. زين حسام من خلال راس الطير. اي هم الفحل اكثر بروز يعني راسه شوي كبير واكثر بروز. اكبر مو؟ عندك اثنين طوايل. الاول اثنين. لان اربعه النثايه. الاربعه ذني. اربعه النثايه. اي تقدم على الستاره. اي قلب استادي. شوف هاي كلها نثايه بس ذاك اللي يبخ فحل. اي هاي كلها نثايه. نعم. هاي نثايه الفحل طابعه البيض. وهاي نثايه طالعه قدامنا برا. نعم. بازه نفسها. هذني تور بس اشكال التور مو مخبوطات قسم من غير ابراج جايات هنا على السطح مو؟ صحيح. يعني هسه الحمر جايات من ابراج اللي جاي. صحيح. اي بس التور انواع. شوف هذا بعيون السود. نعم. لان اللي ما تعين السود هذا ذاك البسود. متابعينا طبعا هذا البرج خاص للتور فقط. بس التور بس دعك من الحمر والهاجات. لا هذا جايات من الابراج الاخرى يعني من ابراجك الثانيه. صحيح من جوا. اي صحيح. انت عندك الحمر عندك الزواجل. عندي الحمرين. موفق ان شاء الله موفق. الله يعزك استاذي. شوف تحت استاذي ذن بحله. اي ذن اثنين بحله ذني. هاي تقصد السود؟ اي السود. اي ثلاثه القاصبه هذا ذن بحله. اي ذن اثنين على الصندوق نسايب. نعم. هسه اذا تسمح لي حسام مره فستك. حسام عين استاذي. يعني بس من خلال كبر الحجم نعرف الفحل ومن خلال راسه. اي زين ماكو يعني بعد امور اخرى. والله لان المربين عندهم طرق فنيه اخرى يعرفون بها الحمام. صحيح والله شفنا على بالموبايل. اي خبير هندي. اي خبير هندي زلمه كبير. كبير بالعمر. نعم. جابوا له بغفر. جماعه هو ما يعرفهم منين فجاه قاعد يعني بشارع مكان. وقال جيبوهن. زين. قام يقلب بيهن. قال النسيه متساويات. والفحل اصابع رجلينها الثلاثه تطبقهن. اظافرهن اذا متساويات اظافر نسيه. واذا ما متساويات باعتبار فحل.
وقام يشوف يعني يقرب، شوف هذا نسيه ذاك فحل على ظافر؟ على ظافر. ايه على ظافر. والله احنا جينا شفنا بطيورنا طلعت الفكه صحيحه مالته. والله لقيتوها صحيحه؟ صحيحه مال هذا الهندي. ايه ويعني فالجاب له بطيور بصندوق، قلت لك بقفص. إيه؟ هذا الهندي. نعم. قال له انت اللي حكيتها صدق كله صحيح. بلى. قال هذا الفحل مالتي وهاي الطيره مالتي وهذا الفحل مالتي، يعني قام يحكي له. ايه الخبير. انا من الخبير شفتها يعني الحقيقه. واحنا هنا مرور الايام يعني الطيره كطير نسيه ما تبين، ما تنعرف، تاخذ لها فتره. قسم مرات احنا هم ملاحظين مرات قسم اكو نثايه يعني عبالك صايره في حله. صحيح. اي صدق اكو مو اكو صحيح. اكو حاله صاير تصير في حله مستفحله يسمونها. مستفحله. اي صحيح. صدق والله. صح. زين هذا شنو السبب اللي النثيه تستفحل بالنسبه للطيور الحمام؟ والله انت مربي قديم. صحيح. تكون وكحه تسلمها، يعني تسلمها حله، تسلمها شيء توكحه، حتى اكو بها تكتلف حله. اي اكو بها تكتلف حله. ممنون حسام، ممنون. الله يسلمك. متابعينا الكرام، كذلك احنا نستمتع بملاحظاتكم وتعليقاتكم حول هذا الموضوع، يعني شلون نفرق بين النثيه والفحل، الموضوع للفائده خصوصا لمربي الحمام. ممنونين لكم وبارك الله بكم، وانخل لكم ايضا تحيات حسام الطائي. الله يعزك استاذ، ممنون منك. بالخدمه باي وقت. الله يحفظك. الله يسلمك لكل مشاهدينا. بارك الله بك. كلهم على راسنا. يسلم راسك. اللي ويانا ويتجاوزون علينا لا ان شاء الله ان شاء الله ماكو تجاوزات، ان شاء الله ماكو. الله يعزك، ان شاء الله ماكو تجاوزات. ممنون بارك الله بك.